عندما تقفوا عند روضة أبي عبد الله، عندما تقفوا في حضرة أمير المؤمنين، تشوف هناك قبب تنافس السماء علوا وارتفاعا. لكن تأمل يا موالي لما تقف عند روضة الإمام الصادق سلام الله عليه، على أي حالة تقف، على أي حالة تشاهد تلك القبور التي هدمت، التي سويت بالتراب. أنا أخذ هذا الحوار وأسألك الدعاء، حوار بين البقيع وكربلاء. أنا يا كربلاء ضميت جسم الصادق المسموم، ما خليته متعفر على حر الثرى كم يوم، شيعته ووريته وما ظل غارق بالدموم، شيعته ووريته وما ظل غارق بالدموم، ما ظل مثل ابو السجاد دامي جثة مطروحة، ما ظل مثل ابو السجاد دامي جثة مطروحة. ايش جاوبت كربلاء على البقيع؟ قالت يا بقيع الهام بالك تعتب علي، انا عندي ضريح حسين وكم من قبة مضوية، يوصلوني على العادة الحشود وتزدحم بيا، وزوارة إذا وصلت أبد ما تعود مجروحة، وزوارة إذا وصلت أبد ما تعود مجروحة. وعاين زاير المسموم من يوصل يمنعونه، ومن يجري دمع عينه على خده يشتمونه. لا قبة أبد عندك تبين للي يزورونه، وكل ما يوصلك زاير يرد ودموعه مسفوحة، وكل ما يوصلك زاير يرد ودموعه مسفوحة. بعد قالت ردت البقيع على كربلاء، قالت لو تسايلني عن الصادق وعن حاله ما خليت جثمانه تدوس عليه خياله، وما خليته متعفر يدوس الشمر بنعاله، ما خليته متخضب بدم الجار بجروحه، وما خليته متخضب بدم الجار بجروحه. قالت لو تسايلني عن الصادق وعن حاله ما خليت جثمانه تدوس عليه خياله، وما خليته متعفر يدوس الشمر بنعاله، وما خليته متعفر يدوس الشمر،
وما خليته متخضب بدم الجار بجروحه، وما خليته متخضب بدم الجار بجروحه.